واجباته أكبر من حقوقه. واجباته أنه يكون معبر صادق عن المحرومين، معبر صادق عن الكادحين، معبر صادق عن الناس الذين انحرفوا الآن واصبحوا يتسولوا في الشوارع باش يربحوا القوت نتاعهم. والله يا سي عبد العزيز، والله يا سي عبد العزيز، ماناش نعرفوا هذاك النايب، والله ماني نعرفه صراحة، يعني أصالة عن نفسي، مانيش نعرف ذاك النايب، لا النايب ولا السيناتير، ما تقدرش تعرفهم درك، ما تقدرش. انا تبان لي ما تقدرش تعرفهم خاطر ما كانش، ما شفتهمش انا. في وقتها شوية كنت نعرفهم، كانوا يخرجوا يهضروا، كان كل خطره نايب يركب راسه ويهضر، يهضر يعاير يدير، نشوفوه نعرفوه. حنا كنا كي نشوفوا واحد يعاير نبغوا نفتشوا، نبغوا نعرفوا هذا شكون، علاه يعاير، ايا نفهموه باللي يا ودي هذا نايب، باللي هذا الشعب عطاه اصواته واللي قلاه يهضر على الشعب. ايا حنا ميالين سي عبد العزيز، حنا نبغوا اللي يسب واللي ينشر الفضائح، ونبغوا حنا نبغوا ذاك اللي يبغي يولي رومبو، نبغوه ذاك اللي عنده الاندفاع. الشعب دايرين كيما هكا، كنا نبغوه، هي كنا نعرفو، كنا كي نلقاو واحد يعاير في جماعة ولا يعاير في حكومة ولا يعاير في ذيك، نتبعوه ونبغو نعرفو نفهمو. قال ودي هذا نايب، هذا نايب دايرة الشعب. دروك ما نعرفش السي عبد العزيز، والله ما نعرفو سي عبد العزيز ذاك النايب اللي كان معروف، دروك راه يدير لنا الكود، نعيطوا له ما نقبضوش. صح نلقوه في الديبي كيبغي يطلع دايما نشوفوه، دايما حدانا ونتلفتو نشوفوه، هي نحسبو حب ونقولو هذا هو الحب، هو والسيناتير، هي نحسبوه حب، نقولو شوف سبحان الله متواجد في كل مكان، خاصة اللي درنا ديك l'affiche في الحيط، شغل يتصور ويشوف فينا بجهة هاك، هي ويدير وراه ال drapeau يقول لنا سوف أنقذ هذه الدشرة. التغيير يدير لنا كيما هاك، تغيير لابد منه، ونحن شباب اليوم سوف نغير، نأمنوا احنا، نأمنوا، أيوه يدور بينا. هذا هو النايب يدور بينا، هي غير يطلع كاين سر، راه كاين سر، كي يطلع يشري costume، نظن هذاك ال costume هو اللي فيه السر، هو اللي يخليه يتبدل علينا، خاطر حنا كيما يطلع يلقانا بقشنا، يعاود يجي عندنا يلقانا بقشنا. بصح هو نظن التغير في المظهر هو اللي يخليه يجبد، ما يجيش عندنا، ما يسقسيش علينا، ما يصونيناش كيما كان يصونينا قبل الحملة. كاين سر، نظن السر هذاك المظهر هذا، يا هذاك المظهر يا السر يا السر عرف ناس واحد اخرين حنا اش يديروا بينا. كاين ثلاث صوالح نظن هما، يا المظهر يا ماديا ولا مليح، يا عرف ناس واحد اخرين وعرف entourage واحد اخر، ولا يعرف موريتي وسطوالي، ولا يعرف اش تيدير بينا حنا. هذا هو النايب، واللي يهدر يصور لنا ويورينا في الصفحة تاعه، يهدر على l'assainissement، يهدر على l'assainissement ويسميها التنمية. هذا هو النايب عندنا، ما وليناش نعرفوه والله يا سي عبد العزيز، ولينا ما نعرفوهش خلاص، ما وليناش اصلا نفرقوا في الحملات، كي نسقسوا شكون هادو بين تاخبو قال فلان نروحو نخلوه، ما نعرفوش، ولينا ما نعرفوش. اما السيناتير ما نعرفوش حنا. انا حتى سمعتك قلت مجلس الشيوخ، ترجموها لي عاد عرفتها بلي يا ودي السيناتير هما مجلس الشيوخ. سي عبد العزيز ما ناش نعرفو دروك والله ما نعرف. سي عبد العزيز رانا نحاوزو بالكسرة. ذاك الوقت، في ذاك الوقت اللي كنا نعرفو كنا شبعانين شوية، هيا قال لك كي تشبع الكرش تقول للراس غني. حنا ما كناش فاهمينها بصح دروك كنا نفهموها. كي شبعنا شوية ولينا نفتشو، ولينا نفهمو شوية، نبغو نعرفو politique ونعرفو شي يكون دا وما. دروك ما عندناش الوقت. والله ما عندناش الوقت. الكسرة ما خلاتناش، والله ما عندنا الوقت، الكسرة ما خلاتناش. كي كان عندنا الوقت كنا نفتشو ونعرفو شكون هذا وزير وشكون هذا مدرسي وشكون هذا زرهوني وشكون هذا، كنا نفتشو نعرفو، كنا نتاثروا. بصح دروك الكسرة، الوقت ما عندناش، الخبز ما خلاناش كاع نفكروا في الصوالح، نشوفوهم بعاد ونشوفهم شغل هاك حاجة مظلمه، ولينا نخافوا منها. راه عندنا مركب نقص ولا خوف ولا منها، على هذاك ماناش نعرفو. بصح النايب رانا نشوفوه، رانا نحصوه، رانا نشوفوه كي يجي يفوت علينا نشوفوه. كاين اللي يدير لنا السلام غير من تحت لتحت، ماشي كيما كان بكري يجي يسلم ويعنق. كاع الاشخاص كيما هاك، نايب، السيناتير، كاع دوك الاصناف. على هذا يا ريت شفنا نواب يهضروا وعندهم واجبات كيما اللي كنت تذكر فيه. ما ظنيتش انا يلحقوا الواجبات وين يخموا في الشباب، البعض منهم. ما ظنيتش يا عبد العزيز. هذا هو النايب سمعتك تهضر عليه، بغيت نهضر عليه، بغيت نوصل لك message باللي ما نعرفوش، ما نعرفوش النايب. بينا وبينه برزخ لا يبغيان. دروك نايب وانت نعرفوه، كي تبغي تكمل ال mandat يعاود يولي عندنا، يعاود يولي. ما فهمتش انا علاه يعاود يولي، ما فهمتش ديك الجماعة اللي يعرفها جديده، ما فهمتش الجماعة اللي يعرفها جديدة ما دابز معاها ولا يحوس يعاود يقعد ثاني، يعاود يزيد 5 سنين، خاطر رجعت هذيك ذاك المنصب هذاك la zone de confiance تاعه. والله ما عرفنا سي عبد العزيز. هيا يعاود لنا، يعاود يجي عندنا، يعاود يولي يبغينا، يعاود يولينا حبنا ويولي كيما هكاك. على بالنا بلي كون يعاود يطلع يعاود يطرطق هنا، ويعاود سي عبد العزيز يعاود يتعامل معنا كما تعامل معنا في ال début، لانه نفس الممارسات تؤدي الى نفس النتائج، نفس الممارسات تؤدي الى نفس النتائج، ما كاش منها يتغير. وعليه والله ما نعرفوا هاد الصوالح، نايب وسيناتير ما نعرفوهمش يا عبد العزيز، رحمك الله، ما نعرفوهمش. ربي يحفظكم.